على حريم رسول الله فانتهكا يوم بحامية الإسلام قد نهضت به حمية دين الله إذ تركا والناس عادت إليهم جاهليتهم كأن من شرع الإسلام قد فكا الله أن يندم فيك الناس فكا لم يدري في الأرض حتى أوقف لم أدري أين رجال المسلمين مضوا وكيف صار يزيد بينهم ملكا لئن جرت لفظة التوحيد في فمه فسيفه بسوى التوحيد ما فتكا قد أصبح الدين منه شاكيا سقما وما إلى أحد غير الحسين شكا فلك فما رأى الصبط للدين الحنيف شفا إلا إذا دمه في نصره سفك سبحان الذي أسرى بعبدي ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا
لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العلي العظيم. الفاتحة مع الصلوات. ضلال بالطفوف عدت على حريم رسول الله فانتهك يوم بحامية الإسلام قد نهضت به حمية دين الله إذ ترك والناس عادت إليهم جاهليتهم كأن من شرع الإسلام قد فك. لم أدري أين رجال المسلمين مضوا وكيف صار. الصلاة الصلاة الصلاة. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا فردا صمدا حيا قيوما لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك وكبره تكبيرا وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد وبارك على محمد وآل محمد وترحم على محمد وآل محمد وتحنن على محمد وآل محمد أفضل ما
صليت وباركت وترحمت وتحننت على إبراهيم وآل إبراهيم، إنك حميد مجيد. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وأهل طاعتك أجمعين. الله أكبر. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات، تابع بيننا وبينهم بالخيرات، إنك رافع الدرجات، إنك ماحي السيئات، إنك غافر الخطيئات، إنك على كل شيء قدير. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك غفور رحيم. الله أكبر. اللهم إن هذا المسجى عبدك وابن عبدك وابن أمتك نزل بك وأنت خير منزول به. اللهم إنا لا نعلم منه إلا خيرا. اللهم إنا لا نعلم منه إلا خيرا. اللهم إنا لا نعلم منه إلا خيرا وأنت أعلم به منا. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عنه واحشره مع من كان يتولاه ويحبه، وأبعده ممن كان يتبرأ منه ويبغضه. اللهم اكتبه عندك في عليين، واخلف على أهله في الغابرين، وارحمنا وإياه يا أرحم الراحمين. الله أكبر. وأي خيل ضلال بالطفوف عدت على حريم رسول الله فانتهكا، يوم بحامية الإسلام قد نهضت حمية دين الله إذ تركا، والناس عادت إليهم جاهليتهم كأن من شرع الإسلام قد فكا. لم أدري أين
المسلمين مضوا وكيف صار يزيد بينهم ملكا لئن جرت لفظة التوحيد في فمه فسيفه بسوى التوحيد ما فتكا قد أصبح الدين منه شاكيا سقما وما إلى أحد غير الحسين شكا الصبط للدين الحنيف شفا إلا إذا عدمه في نصره سفكا وما سمعنا عليلا لا علاج له إلا بنفسه مداويه إذا هلك وصان ستر الهدى عن كل خائنة نفس الفداء لفاد شرع والديه بنفسه وبأهليه وما ملك أحال أرض العدا نقعا بحملته وللسماء